اليوم نعاود لكم قصتي مع العزي سمر اللون، كيفاش حتى تعارفنا وكيفاش حتى وصل بينا المطاف لانني نمشي معاه للدار، وهادشي كامل وهو راه عارف راني مزوجه. انا سميتي ابتسام. مني كنت صغيرة وانا عزيز عليا ديما نهتم بنفسي، وعزيز عليا ديما ندير الكريمات، نتهلا في راسي، نقاد شعري يكون زوين، ايوا ونتهلا حتى في هكا في الجسم ديالي بالكريمات وهكا وبالوصفات. كندير الوصفات الطبيعية لوجهي باستمرار، وتندير حتى دوك القويلبات، راكم عارفين التحاميل هكا باش نغلاض من واحد المنطقة انا باغاها تغلاض، بغيتها انايا من الصغر وانا كنشوف فيها واحد الشكل ويني واحد الحجم باغا نوصل ليه، وبصح وصلت ليه، وبداك الشيء طبيعي ما فيه حتى شي حاجة ديال الدوايات وشي حاجة كيميائية. وليت اللي دزت من حداه تيبقى حال فمو على ديك تبارك الله ديك ال cartable اللي وليت هزه من مورايا، اللي دزت من حداه كتعجبو شكارتي كيبقى يشوف فيها وهي هكاك طالعه وهابطه. ايوا صافي دزت ليام تزوجت، وانا بيني وبينكم وجهي ماشي شي حاجة كتشفى ليا غير شكارتي. ايوا تزوجت كي قلت لكم، راجلي مهالي فيا الله يعمرها دار، حنين وظريف وسخي وكل شي فيه. حاجة وحده فيه اللي خايبة هي انه كيسافر ورزقو تما واحد المدينة، واحد المدينة مجليه. قلت ليه ديني معاك، اللي راه ما يمكنش، خدامين معايا تما غير رجال، فين هادي نكريلك تما، راه المدينة مجليه وصغيره وما فيها ما يدار، غادي تقنطي. اللهم يخليك هنا من هي مدينة بعدا عارفاها انا، ماشي مشكل في ال week-end هادي نجي عندك. وداك الشيء اللي كان في ال week-end كيجي عندي الصراحة وكيعوضني على هذيك الايام كاملة اللي كنغابر فيها. حتى لواحد النهار ايوا قصتي بدات ولات حياتي في طريق اخرى. من واحد النهار اللي اتصلت به فيا صاحبتي، قالت لي ابتسام واش نهبطوا انا وياك للسوق؟ قلت لها علاش؟ قالت لي راه باغا ناخذ واحد السلسلة واحد gourmette ومشيت ويشات ديال اكسسوارات. قلت لها واخا، وقلت لها ولكن فين شي تبعدي؟ قالت لي لا امشي عند واحد العزي راه كيحط واحد الطبلة كبيرة تما راه معروف، راكي تكوني عارفه عنده السلسلة زوينين. عرفتي خديت قالت لي واحد السلسلة واحد السواك تقريبا دابا عندي 3 شهور ندوش بيهم نعس بيهم كلشي وما عمرهم كحالو ولا خسروا. قالت لي تنتيا دوزي عنده، قالت لي راه تلقاي عنده شي تويشات زوينين. قالت لي وبالاخص مني هادي يشوف الشكاره اللي عندك وتحاولي زعما تشي عنده مقاده مصيبة. قالت لي عرفتي شنو راه غادي يعطيهم فابور. قلت له ماشي حتى لديك الدرجة، السيد راه جالس تما باش يترزق الله. قالت لي كيترزق الله من كل شيء. قالت لي راه عيني خضر كيغليو في بلاصتهم. ايوا قالت لي وتي هكا شي مقاده ولابسه شي جلابه منياهم اللي عندك ومع تبارك الله انت ديك الفورمة. وقالت لي وراه السيد غادي يعطيك حتى داكشي اللي عنده. قلت له ولا قلت لها ما تقوليش هاد الهضرة. قلت لها غدا الا مشيت قلت لها غادي نشوف شي تويشات هكا شي اكسسوارات تعامل معايا ودير لي ثمن مناسب ونجي في حالي. ايوا قالت لي وشوفي عرفتي شنو ديري هاد المرة، غير سيري بوحدك ونشوفوا شنو غادي يوقع. قلت لها سيري. قالت لي لا غير سيري مبقيتش غادا معاك. ايوا انت انا بلا عكز عليا بحال خديتها تحدي. ايوا ومشيت عنده، ضربت واحد الجلابه évasée ما دوك اللي عندي اللي كتبين تبارك الله الشكاره من اللي ورايا اللي هزه من مورايا. ايوا. قاديت الشعر وربطته بديك الزيف ديال الجلابه هكا، وخليت الشعر باين، ضربت واحد التعكيره كتبان من الطياره، وكحلت العينين وحمرت الخدود وزدت عنده. السلام السلام، ما شافني هو يبقى حال فمو فيا. قال لي اهلان الزين. ايوا تيطلع ويهبط بحال اللي كيدير سكانير. قال لي شنو حب الخاطر؟ غير امري. قال لي وانا نفذ. قلت له انا صيفطاتك عندي واحد صاحبتي موالفه كتعامل معاك وكتشري من عندك هاد الاكسسوارات وهاد الشيء، وشكرات لي في السلعة اللي عندك. قال لي على اين سلعه شكراتك؟ شكرات لك اين سلعه؟ قلت لي انت اين سلعه كتبيع؟ راك حاطها في الطابله. ياك قلت ليه عندك الاكسسوارات والكريمات وداك الشيء. قال لي على هاد الشيء سحبني السلعة اخرى اللي مخبيه. ايوا هو يشوف هكا من التحت. قلت ليه لا لا مشيتي بعيد. قال لي علاش انت ما باغاش تمشي بعيد؟ قلت له ما كرهناش نجربوني السلعة اللي قلتي عندك مخبيها. ايوا قال لي وكان نديرو؟ قلت ليه انا شوف راني مزوجه، راه يعني راني تنكون مشغولة، راني مرت الراجل. قال لي شوفي راجلك فوقاش كيكون؟ قلت ليه تيكون في ال week-end. قال لي من غير ال week-end خاص ضروري نتشافو ونوريك السلعة اللي مخبي. قلت ليه وها انت على ما نتشافو وتوريني السلعة ديالك، ما تعطينيش من هاد السلعة دابا اللي منزله. قال لي شوفي عزلي وكيلي اللي بغيتي. ايوا اختكم كانت محتاجه فواحد الكريم ديال التبييض ديال المناطق، راكم عارفين، وكنت محتاجه هكا. خديت واحد الخلخال وخديت واحد الزواق والسلسله وغورميطه. المهم استغليت الفرصة وعطيته نمرتي. ايوا عطاني نمرتو. قلت لي شوف ما تصونيش ليا ابدا في هذا في ال week-end. ايوا صافي، وقبل ما يجي ال week-end كاع ويصوني ليا. قال لي شنو؟ قلت ليه وشوف شنو من عندك انت. قال لي ما تجيش عندي. قلت ليه قول لي فين؟ قال لي روح الدار كاريها هكا مع الدراري وكذا، ولكن خاصك تجي عندي هكا شوية بالليل معطلة. قلت لي في الليل ما يمكنش ليا نجي. قال لي عرفتي شنو، غادي نخوي لك ال secteur صحابي نسطرهم واجي عندي. وداك الشيء اللي كان، مشيت عنده. قال لي راه الدراري ما كاينينش وهذا. ايوا دخلت، كان هو بوحدو. دخلت قال لي ما تصوريش من النهار اللي شفتك وانا كنتسنى غير النهار هذا. قال لي انا من النوع اللي عزيز عليا المراة العامره وتبارك الله كتكون وازنه وكتكون قلده، ما عزيزش عليا ديك الضعيفات اللي ما كنبغيهمش. قلت لي كل واحد والذوق ديالو. ايوا انا يلاه بنبروغرامي راسي ويلاه نستوعب الفكرة ونبدا نمشي معاه في هضرته ونسرح معاه في عالم اخر. ايوا تيبان ليا واحد جوج صحابو تا هما داخلين. ايوا قال لي سمحي لي، قال لي انا ما كندوقش ما كناكلش الماكلة بوحدي، ما كياكل الماكلة بوحدو هي الطبل. قلت لي شنو دابا قولبتيني؟ قال لي شوفي هي طلب اللي بغيتي، حنا بثلاثة عز علينا نفس النوع. ايوا شفت تعيت، قلت مع راسي الا رفضت شي حاجة يديروا لي شي عجب وانا تما معاهم غير بوحدي وما كاينش اصلا اللي يعقبيه ولا اللي يسمعني، درجة شوية مجليه. ايوا قلت ليه واخا، ولكن عطاوني قده وقده. ايوا ناضو جبدوا لي ديك الفلوس حطوهم ليا تما. ايوا النوبة شدوها، يدوز هذا يجي الاخر ويجي الاخر، وانا بزز باش قاده نتمالك نفسي، بزز باش قاده يعني نتجاري معاهم. راه تبارك الله راكم عارفين هادوك عوازه ودوك الافارقة راه تيكونوا تبارك الله عندهم الصحة ديال 10 ديال الناس، وانا على قد الحال كل واحد شد جنبو. انايا شنقول لكم بزز بزز باش قديت نكمل الوقفة ونوض. ما نقولش لكم عجبني الحال، عجبني، ولكن كنت ضاربه الحساب الواحد ماشي ثلاثة. ايوا من تما قلت متي بالله ما عمري نعاود ندير شي حاجة. دابا المشكلة شنو هي؟ انه دابا انا نهار الخميس وقع لي هادشي، وراجلي كيجي في ال week-end، وضروري هادي يلاحظ عليا انني ما قداش نوقف، ما قداش نمشي. ومن يسولني شنو غادي نقول ليه؟ ما عرفت شنو غادي نقول ليه.